لا شو عملت؟ بشجاعتك فيك تمنعي انتهاك حقوق الإنسان. شو بيك؟ تعال أمون. شو بيك؟ تعال أمون. ايدك على. بس من سابع المستحيلات تقدري توقفي شبكة للإتجار بالبشر. أمنك الشخصي فيك تعمله، بس الأمن العام، الأمن العام هو بيعمله. اليوم صار فيك تستخدم أي بطاقة مصرفية بمراكز الأمن العام وتساهم بتحسين الأمن وتطوير الإدارة.